شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونون بألف ألف خير. وتشوفون فيديو اليوم اجو عائلة الأب، فاهمين؟ فيعني يلا بينا بينا بينا، ما عليكم لوسة لأني كنت أصور فيديو وتعمدات، لا ما يسوي. تخيلوا تخيلوا تخيلوا. يلا عليكم عليكم، يلا عليكم. ندخل عدل ايباد. طبعا راح اعلي صوتي لانه احس انه بالفيديوهات انه كل ما اشوف انه فيديوهات، انه انا اشوف فيديوهاتي، اشوف فيديو حلو مو حلو، فتمام تمام. ف يعني احس انه هو صوتي ناصي، فراح اعلي. هذا موبايلي، موبايلي، خلي المود مالتي هنا. أنا تمام تمام إيه. تمام. المهم يلا خلعت صورتي. تمام، ايش ابدل؟ بدي ملابس الجوة. تمام تمام خلاص كده. وابدل تمام، واحط صورتي هنا. تمام، وكده gaming. ها منو يدق علي؟ خلي اشوف. السلام، ها السلام عليكم ابني. ها امي. وعليكم السلام ماما. امي اقول لك راح اجي اني واخواتك. شنو راح يجون؟ ها هلا بيكم هلا بيكم، عادي تفضلوا تفضلوا حياكم. كش ما سويت كش ما سويت كش ما سويت. هلا بيكم حياكم حياكم حياكم. يلا احنا بالطريق. راح يجون اهلي، ادري سمعتهم. بدل ملابس العيد. تمام، واحط هنا واحط عطر و احط eye shadow. يلا وخلي mask، لا ما احط mask. ايه هذا ال eye shadow بسرعة بسرعة. شو وقت يجون؟ ساعة ويجون. ربي يلا تمام. وحط حمرة ومشيت شعري. تمام، واحط بلاشر. يلا بسرعة بسرعة بسرعة. تمام تمام، يلا نحطه وهنا نحط طبعا. يلا الحمد لله والله أنيقة. يلا شو بدل اني؟ بدل مال المصيف مالتك اللبس على شنو هاي معي. تمام يلا روح سحب ندخل بدل. سلام سلام، wait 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 wait. سلام، مو بسم الله ماما والله خفت خوفتيني. المهم راح يجون اهل ابوي. صدق صدق؟ اي صدق. ايه راح تجي بني، راح تجي شو اسمه رقية. ايه راح تجي رقية. استغفر الله، لازم اسوي مساحة كلش هيجي هيجي. تمام هيجي هيجي هيجي. تمام. يي راح تجي هاي. يلا بدلي. تمام. انا راح اروح شو اسمه، شنو شبيه شلون. يلا بسرعة بدلي. تمام. بنات نايمات لحد شو اسمه الظهر. شنو، بسم الله. ها ماما، ها ماما، وش عجب ما قلت صباح الخير؟ انت ما قلت بالوحدة الظهر. يلا اي والله. يا بدلن على مود شنو؟ على مود راح تجن عماتشن. هين يلا احنا كملنا اصلا، احنا شاطرين، واضح شاطرين نايمات للظهر. يعني انت ما قعدتي يا ماما؟ يلا قولي سكتان. اني احد هذا، لا هذا مو حلو عليك. يلا كافي. وخلي اقعد ميري. ميري ميري وليش؟ قومي قومي. نعم مدام. ليش نايمة بلبس العمل؟ والله نسيت البارحة. ليش نسيت؟ يلا راح يجون اهل الزوج. تمام يلا. خل بسرعة بسرعة نظف، لا تنسون البيت نظيف. بس شنو هسه راح نطلب لبس العيد. تمام يلا يلا تمام يلا. تمام هسه خلينا نروح اقول الاسلام. تمام بس خل wait، خل هذا تمام. واجيب طبعا ضياف لانه تمام تمام. ف هذا تمام، وهذا وهذا تمام، هذا تمام. يلا بدلي. تمام بدل هذا عشان اسمع انه ما راح اقطع، بس عادي. وامشي شعري. تمام ما يلا روحي. يعني يلا خلينا نروح جوا. يلا طبعا حطوا like اشتراك اذا وصلتوا لهاي اللحظة، واللي شاهد الفيديو خلي يشترك بالقناة. تمام وخلي يحط like. اسلام بس wait wait، اسفة اسفة بس wait wait، اسفة بس اسفة. يعني انا تمام. اقول لك اسلام، ها بس wait. اسلام، ها ماما. طلبت الطلبية؟ اي طلبتها، ويمكن هسه اجى. تنقزن. اي اجى. بس اوقف. مرحبا wait. مرحبا مرحبا. هذا الطلبية طلبتوها انتم. تمام مع السلامة. يلا وصلت التحلية ضيافة. يلا ميري اخذي، وهو يعني هو okay واحنا كده تمام تمام. احنا مؤنسين وتبين استغفر الله شعرية. المهم بعد يدي يا okay wait، نجيب هاي الضيافة. الزعاطيط انه شيء اكيد يجون زعاطيط يعني. يلا ترى قاعد نسمعك. لا لا، عادي. المهم، مو هنا، مو هنا. تعال خليه هنا. تمام. وهذا مطبخ. هاي حلو. يلا تعال خليها هنا. تمام اسكن، تمام باسكن، تمام. يلا جيت جيت. ليش ايش صحين؟ ماكش. تمام، بس ارجو انتم تاخذون، انتم تاخذون. تمام، و يعني تمام. هنا هنا، تمام. حط هنا وهذا. تمام. Okay. تمام، كملنا. يلا God. لا، هاي هذا سويت الله. بس خلي اشوف شنو نلبسها. بس قلت بس ايه هذا. هاي وي وين الأطفال؟ هذا وي هذا هذا. يلا خلنا نبدلهم. وين هاي؟ هاي شنو؟ تمام، وهذا تمام. هذا تي وانتي هذا تمام، وانت هذا تمام. طبعا هاي العمة اسمها لما، وهاي الابنة اسمها ليلى، وهاي الجدة اسمها أم محمد، وهذا الأب اسمه أبو محمد. فيعني يلا بينا. وهذول الأطفال أمهم هاي، هذا اسمه اعتبر هاي بنية. تمام، هاي اسمها رند، وهذا هاي اسمها كوثر. تمام. تنقن تنقن. اجوا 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 اجوا، اي والله اجوا اجوا. يلا اجوا اهلي، يلا اجوا اجوا. انتم الاطفال تعالوا هنا. وين انتم؟ هنا. يلا خلي اسلم عليهم. تعال يلا يلا تعالي تسلمي اسلام. يلا. السلام عليكم، السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام اخوي. وعليكم السلام مرت اخوي. وعليكم السلام اسلام. اسو صاير كبيرة. السلام عليكم امي. خالي خالي. اسو شكرا. وعليكم السلام. هلو خالو. السلام عليكم. عيدك مبارك. السلام عليك مرت خالو. السلام عليكم اسو. هلو هلو اسو، شلونك؟ قد احنا بغير مكان هم بغير مكان. اسوي شو اسلم عليك. ها السلام عليكم ابني. ما صاير شايب. السلام عليكم مرت ابني. السلام عليكم يا ابني. السلام عليكم ابني. السلام عليكم. يا تعالوا قعدوا هنا. تمام يلا خلينا نروح. هي هي هلو ريم وبنين. هلو شلونكم؟ شو اخباركم؟ هلو كوثر. هلو اسمه هاي سوسن. ما ادري اسمها غير اسم. هاي اسمها سوسن وهاي اسمها كوثر. هلو كوثر. هلو سما. هلو هلو. يلا خلينا نلعب. تعالوا خلينا نلعب. هسه اشوفكم وين العب عندي. يلا يلا تعالوا. يلا تمام. لا مو بالمسبح هذا. يلا تعالوا خلينا نلعب. يلا تفضلوا تفضلوا تفضلوا. يلا خلينا نتفضل. يلا تفضلوا تفضلوا. هسه سأجيكم. السلام عليكم. بس منو هاي؟ أني سوسن الخدامة، يعني الخدامة مالتهم. ابني ما قلنا إنه أنتم خدامة. إي والله ما تعرفون. أها الله والله يعني بسرعة هي اجت وطلبناها. يلا تفضلوا. شو تريدون؟ روح سوي شاي وقهوة. تمام. يلا خل يعني اجيب لهم. يلا خل اجيب لهم شاي لو قهوة. اريد شاي. تفضل. هسه اثنين. هو كله شاي. يلا تريدين مدام؟ لا ما اريد. أنا أريد شيء. يا أخي كيف ننتظر. هلو شلونش ليالي؟ والله كلش. هلو شلونش ليالي؟ wait هلو شلونك ليالي؟ والله كلش فرحانة بجيتك. أنا والله كلش فرحانة جدا. مامي يلا خلينا نروح البيت الثاني. خلينا نروح البيت الثاني. مشتاقيت لك والله. أنا هم اشتاقيت لك. يلا هلو أكلكم أكلكم. ها ها. ايش رايكم انه احنا نوت بهذا المطبخ؟ ولك مو ماما قالت لي اذا كان اكو مطبخ ممنوع تنطون بيه؟ إيه بصراحة عادي يعني تنطون بيه، بصراحة عادي تنطون بيه. يلا خلينا ننط. هي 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 هي، يلا خلينا ننط. شنو؟ نطيتوا بالمسبح؟ سوسن وش اسمها هاي؟ وكوثر، ليش نطيت بالمسبح؟ مو ماما قالتنا انه ممنوع، انه احنا ممنوع ننط بالمسبح اذا كان بماي؟ اسفة اسفة، لا تألمين، بس لا تألمينا. يلا راح ابدل لكم ملابسكم. استغفر الله، والله الا خليش لا تألميها، الا رجعوا للمسبح. انا برجع وانا اعلمكم، انا اعلمكم. ماما ماما، ها بسم الله الرحمن الرحيم. شنو ايش تريدين؟ سوسن وكوثر طبوا بالمسبح. شنو؟ طبوا بالمسبح؟ زين انا مو قلت لهم ممنوع يطبون بالمسبح اذا كان اكو مسبح؟ يلا عادي، جهال ما يدرون. يلا عادي، جهال ما يدرون. لا جهال ولا مدري شنو، انت ما عليك. استغفر الله واتوب اليه. وين هو هذولي؟ هسه هاي سوسن وكوثر، ليش ايش سويتن؟ يلا اهم شي قلت ماما، بس والله خطية. يلا انا راح اني اسمع الخباثة. وشو والكن ليش جسمه ليش طباب بالمسبح؟ ها ماما ليش طبات بالمسبح؟ ولا اسفين، تعالن تعالن هسه اجيكن. قمل الحمد لله وشكر، احنا الحمد لله وشكر انه احنا ماكلين ملابسنا. تمام يلا يا تعالوا. اقول لك ها، انا عندي ملابس انه مال الاطفال، يعني لا تشيلين هم، انا عندي هسه ملابس مال الاطفال. وهاي هي هاي ملابس مال الاطفال. والله شكرا شكرا يا سبنون، كان هن ملابسهم مبللين. هسه خل اشرحن 12. استغفر الله، يلا روحوا. والله ثم والله ثم والله اذا بعد طبيتوا المسبح اموتكم وتموت. يلا يلا كله من ولا لي ما ادري منو. ها تبتل هاي ملابسنا. يلا سكتوا سكتوا، يلا خلينا نلعب. هي يلا يلا كوي تعاي، انا هربت من المدرسة وشوف ايش صار. صار خلينا نشرب احلى عصير. ايه وتخيلي اجت المديرة ولقفتني، وبعد صار ايه وبعدين اجت وفي الليل قال لك صارت الدنيا الليل. اي والله صارت الدنيا الليل. ابقوا عندنا، ليش رحتوا؟ ليش رايحين؟ والله تعشوا يمنا عادي، تعشوا يمنا، الا تعشون يمنا عادي، تعشون يمنا. لا والله كلش فرحنا بجيتكم وما ادري شنو، بس احنا لازم نروح لانه بيت سويناه فاضي. يلا خلينا نشرب، اكلوا الكيكة، اكلوا الكيكة. نشرب. يا مع السلامة، يلا تعال جهال. يا يا. امكم تريدكم. اي والله، يلا والله كلش فرحت بجيتك. اني هم. يا تعالن، يلا تعالوا، يا bye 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 ليمو كو bye ليمو بنين، bye bye. يلا تعالوا، يلا خلينا نجي. يلا. وهيج تكون خلصت قصة اليوم، مع السلامة. والله كلش فرحنا. bye.